حياكم الله شباب. اليوم جايب لكم مثل ما وعدتكم مسدس كلوك 17 الجيل الخامس. راح نفتح الصندوق نشوف شنو بطن الصندوق، وبعد ما نخلص فتح الصندوق راح نقارنه ويا الجيل الاول اللي هو كلوك 17 الجيل الاول. خلوكم وياي وان شاء الله تعجبكم حلقتي. رجعنا لكم شباب. هذا هو مسدسنا الكلوك 17 جيل الخامس. يجي بصندوق بلاستيكي عليه شعار كلوك والتحذير من ورا. جمته كلش حلوة راقية. نفتح الصندوق ونشوف شنو ببطنه. يجي بهذا الشكل من داخل. يجي مع 4 مقابض، تقدر تبدل رئيسية زائد 4. عندك 4 أشكال المقابض، تقدر تسويها على إيدك على راحة إيدك شلون تقدر تسويها. راح أشرح لكم حلقة ثانية شلون نركب المقابض. يجي يا قفل الأمان. يجي يا مخزنين برا ومخزن ببطنه، يعني 3 مخازن. كل مخزن اعتقد يشيل 17. اتأكد من المخزن الثاني، شايفينه 17. يجي مع مساعد تعبئة الطلقات، مساعد تعبئة الطلقات عليه شعار كلوك. وفرشة التنظيف تجي مع فرشة التنظيف والمروت اللي هو هذا المروت. واخيرا يجي، نخلي المسدس على صفحة، يجي كتالوج اللي هو كتالوج السلاح، معلوماته والتأمين والورنتي مالته، الكفالة مالته كلها كامل بهذا يجي هنا. رجعنا لكم شباب، وهذا هو مسدسنا الكلوك 17 الجيل 5. طبعا قبل لا نكب السلاح، حتى لو نعرفه انه ما بيه طلق، لازم نتأكد من عنده ونفحصه فحص مضبوط. اول ما نسويه نفرغ المخزن طبعا، شوف ما بيه اطلاقه. وبعدين طبعا الصبطانة فارغة، ماكو شي، مثل صبعنا. نضيف السلاح، نرجع نفتح. هذا هو سلاحنا، إذا شايفينه بهذا الشكل. سلاح كلش حلو جميل. خنشوفه ويا هذا المسدس، هذا اللي انا حمله دائما. طبعا هذا بيه طلقات، خن فرقه اللي هو بيه طلقات. نشيله على صفحه، نتأكد من عنده ماكو طلقه. نشوفه ماكو طلقه فارغه، نحطه بزاويه نشوفه بعد ما تأكدنا انه نظيف. هذا المسدس اللي هو الجيل الاول. شنو الفرق بين الجيل الاول والجيل الثاني؟ اذا تشوفون هنا طبعا نفس الطول، خليني اوضح لكم اياه. جيب التلفزيون. رجعت لكم. خلينا الجيل الاول، مسدس الجيل الاول والجيل الثاني، اذا تشوفون من ورا نفس الطول، ما فرق اي شيء بالقياسات، بالارتفاع ماله، بالطول، كله نفسه. بس عندنا الفرق هنا
جيل القديم ما بي مال الضوء او السكه اللي تخلي بيها الليزر. جيل الجديد جيل الخامس بيه هاي السكه. طبعا يجي هذا غفل على مود الغفل مال اللايت. خلينا نشوفه منه. يجي بي القديم ما يجي بي حازات هنا. شوف جيل الجديد بيه الحزوز هذه علشان تقدر تسحب الاقسام من هاي الجهة من قدام. اذا تركب ناظور يصير الحزوز من ورا ومن قدام. اوكي هنا جيل القديم يجي بيه قفل واحد من جهة اليمين. الجيل الجديد مثل ما شايفين يجي يمنه ويجي يسره. يعني جماعة اليسرى هم يقدرون يفتحونه، جماعة اليمنى يقدرون يفتحونه. يعني خل اوريكم الحالة. يعني حاليا اذا هيجي انا اقدر افتحها منه او منه. خلينا نفتحها منه. انما الجيل القديم بهاي الخاصية ما تقدر تشوفه. ماشي. عندك فروقات اللي اجت وياه. الجيل القديم يجي مربع، هنا يجي مثل الدائري اذا شايفينه. شوفوا هذا يساعد الرمي حتى لو كان على شيء غريب. من ورا نفس الشيء تقريبا. يعني حطينا مسدسين جنب بعض نفس الشيء تقريبا، ماكو اختلاف. الاختلاف اللي هو بالمخزن. القبضة شوفوا هاي القبضة مالته. شوف هاي القبضة. الزناد الجيل الاول للحد الرابع نفس المخزن. الجيل الخامس ما يركب المخزن، غير مخزن. ليش؟ العتلة مال اكبر من هاي العتلة. عندك طبعا هنا كنا نعرف الدوت، نفس الدوت تقريبا اذا مبين لكم نفس الشيء. الجيل الاول والجيل القديم ما غيروها. طبعا تجي هاي مال الصبع بالجيل الجديد. طبعا اعتقد بالجيل الثالث اجت. هنا ماكو هاي مال الصبع. الجيل الخامس يجي بيه شالوا رجعوه على الجيل القديم. اذا شايفين هنا ماكو اصابع، هنا ماكو هم اصابع. الجيل الخامس بمكان تخلي بيه اصابعك او المقبض مال الاصابع، هاي شالوها هاي بهذا الجين. يجي هنا الصنع ماله ميد ان استراليا نفس الجيل. طبعا لا هذا يجي فوق. هاي الفروقات بين الجين الخامس والجين الرابع. بينما الميكانيكية كلها نفس الشيء، يعني ما اختلفت الميكانيكية، القياس، الطول، العرض، بس اختلافات بسيطة. يعني كديزاين، كنظام تعشيق المخزن اختلف. عندك السكة هنا حطوا بيه سكة، بس كنظام تأمين كله نفس الشيء. لهنا شباب أكون خلصت شرح بعض الفروقات بينه وبين الجيل الأول، وفتحنا الصندوق وشفنا شنو داخل الصندوق. يجي من واحد يشتريه. إن شاء الله الحلقة الجاية أجيب لكم مسدس 19 كلوك 19 الجيل الخامس ونشرح عنه، وأحاول أقارنه بينه وبين الكلوك 17 الجيل الخامس ونشوف شنو الفروقات بين كلوك 19 الجيل الخامس وكلوك 17. إذا عجبتكم الحلقة شباب أرجو من عندكم تكرما اشتراك، تفعيل الجرس، وأرجو التعليق
عن أي شيء سلبي، أو إذا شيء عجبك، أو إذا عاجبك تشوف أي سلاح بالمستقبل اكتب لي اسمه إن شاء الله بالتعليق وأنا أحاول أجيبه. معاكم أخوكم محمد الغانم من قناة غانزوم. شكرا لكم حبايب، تصبحون على خير.